بسبب كوفيد-19 يتعامل العاملون في المجال الإنساني كغيرهم مع تحديات جديدة مرتبطة بالفيروس. أنتم مسؤولون عن الحفاظ على صحة وسلامة السكان الذين تقدمون الخدمات إليهم وعلى مدهم بالمعلومات الضرورية. خذوا وقتاً كافياً لكي تفسروا للسكان المتضررين سبب وماهية أي تعديل من التعديلات التي أدخلتموها على الأنشطة. يجب عليكم أن تعرفوا كيف تتعاملوا مع المعلومات المرتبطة بكوفيد-19. يعتبر تبديد التصورات المغلوطة وإصلاح المعلومات الخاطئة من بين هذه الوظائف التي يمكن الاطلاع بها عبر تعقب الإشاعات بوصفها طريقة من الطرق. هناك 3 مبادئ أساسية لتعقب الإشاعات بفعالية، وهي الإنصات والتحقق وإشراك السكان. تتمثل المرحلة الأولى في الإنصات إلى المجتمع المحلي. يجب أن تخلقوا فرصاً للاستماع إلى الإشاعات المنتشرة في الفضاء العام. وعند تحديد ماهية الإشاعات، عليكم أن تقيموا الخطر الذي تشكله لكي تتخذوا القرار المناسب لرد الفعل. إذا ما كانت الإشاعة تشكل خطراً على عملياتكم أو على صحة وسلامة المستفيدين، هذا يعني أن عليكم الرد عليها. أما المرحلة الثانية فتتمثل في التحقق من صحة الإشاعات. إذا ما قمت بتحديد الإشاعة وتقييم أن الخطر كاف لرد الفعل، يجب عليكم العمل على التحقق الذي يتمثل في فهم سبب وكيفية ظهور الإشاعة، ثم إيجاد المعلومات الصحيحة يساعد فهم السبب الأصلي لانتشار الإشاعة في تحديد كيفية معالجتها. المرحلة الثالثة هي إشراك المجتمع المحلي. بعد التحقق من الإشاعة، يجب أن تشرك المجتمع المحلي في نشر المعلومات الموثوقة المتعلقة بكوفيد-19. يتضمن إشراك المجتمعات المحلي توضيح الفرق بين الإشاعات والمعلومات الجديرة بالثقة. يشجع توفير المعلومات الموثوقة الأشخاص على اتخاذ خيارات مستنيرة. يساعد التفاعل مع المجتمع المحلي الذين تعملون معه وخلق جو من الثقة المتبادلة على تمرير المعلومات الموثوقة ومتابعة الحوار الذي يوفر لكم بدوره فرصة أخرى من أجل الإنصات إلى مجتمعكم المحلي. يجب أن تنشر المعلومات والمخاطر المرتبطة بكوفيد-19 مع العموم بواسطة قنوات الاتصال الرئيسية التي يستخدمها العامة ويثقون في مصداقيتها. خصصوا بعض الوقت لفهم قنوات الاتصال الرئيسية التي يستعملها مجتمعكم ويثق في مصداقيتها لرصد المعلومات الخاطئة. من الضروري أن يكون خطابكم مباشراً ومبسطاً عند التواصل بشأن المخاطر والإجراءات الوقائية. تعلموا كيف تتفاعلون مع المجتمعات بشكل يجعلهم يصدقونكم ويثقون في نصائحكم. من الضروري أن تأخذوا ردود فعل العامة المحتملة حيال أقوالكم بعين الاعتبار، وخططوا كيف تتعاملون مع أي مقاومة تواجهونها. في النهاية، تذكروا أن تحدثوا المعلومات التي تشاركونها بصفة دورية. يجب أن يدرك المجتمع المحلي أن المعلومات التي توفرونها لهم جديرة بالثقة ومحدثة، إذ يعتبر هذا الأمر خطوة ضرورية للحفاظ على الثقة بينكم.